أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 133. تلك أمة قد خلت تلك أمة قد خلت لها تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.